يا صباح الخير، يا صباح النور، اهلا بكم مرة اخرى. يتجدد لقانا معكم يوميا كما عودناكم، معكم الشيخ مؤمن في الكوجينه نتاع الدار. باش نحضروا مع بعضنا العديد من الاطباق السهلة البنينه برشا، اللي ما طلبش برشا وقت، ما طلبش برشا جهد. ان شاء الله تلقاو les techniques الكل موجودين. باش تتابعونا على الصفحة نتاع الفيسبوك شيف مؤمن بن يونس، الانستغرام زاد كيف كيف. تنجموا تابعونا على الانستغرام، تلقاو تصاور الكل. abonnez-vous قبل كل شيء، ومن بعد تنجموا تحضروا les plats نتاعكم وتاجيوني وانا نعاود نبارتاجيهم، كيما البارح حضرنا الهريسه الحلوة. donc كيف كيف، واللي فلت الحلقة ينجم يتفرج على ال rediff في ال chaîne يوتيوب شيف مؤمن بن يونس. كيما نقولوا تنجموا تفاعلوا معنا بمساجات، بكومنتاراتكم توا في ال live. فما interaction، يعني هاكا انتم تحكيوا وانا نحكي، ننصحوا بعضنا، فما تفاعل. تخليوا لنا شنو الدباره نتاعكم وتقولوا لنا شنو فما جديد في عالم الكوجينه، في نقولوا احنا في ال monde نتاع الكوجينه. احنا نحاولوا ما نخبيوش عليكم حتى astuce، حتى détail، اي حاجة نحاولوا ننفعوكم بها. bonjour bonjour، يا صباح الخير، يا صباح النور لساره بن عاشور، سميرة بن حموده العبيدي، ربي معك، merci beaucoup. انتم يلي جيتوا توا والتحقتوا بينا في ال live، للي ما عندوش دباره عليه يتبعنا باش نعطيوه دباره باهيه، واللي عنده دباره ما عليه كان يخلينا commentaire يقولنا شنو هي الدباره نتاعو. هكا فما باش المنفعة تحصل للناس الكل والناس الكل تستفاد في live بنين فيه برشا جو. كيما نقولوا الكلمة نتاعي انا يعمل 66 كيف، والكوجينه à ma façon. يعني les recettes الكل باش نحضروهم مع بعضنا، باش نحضروهم بالطريقة نتاعي، ان شاء الله بقدره ربي تعجبكم. عملت جو البارح كي لقيت تصويره نتاع البسبوسه، plutôt الهريسه الحلوه، تصويره نتاع الهريسه. اميمة bonjour، ميرو bonjour. الهريسه الحلوه، اكرمي سناء سلام. الهريسه الحلوة اللي لقيتها في الانستغرام موجوده. نفرح برشا برشا كي نعطيكم recette نجربها انا قبل ونجربها توا معاكم، يعني وقت ال live، وانتم زاد تجربوها وتطلع لكم باهيه. ما تصوروش قداش نفرح ونبدا عامل جو. به المنيو نتاع اليوم يلزمكم تاخذوا ورقة وستيلو. فيسع فيسع فيسع، نسوي الميكرو، ورقة وستيلو باش تقيدوا مع بعضنا. قبل كل شيء باش نعملوا dessert باهي خفيف ساهل اللي هو اسمه فوزي علوي bonjour، اللي هو اسمه شباك الجنة، شباك الجنة ولا شنو يسميوه زاد كيف كيف. donc سميرة عطتنا الدبارة نتاعها قبل كل شيء، عطتنا مرمز وشربة وبريك وسلطة، ان شاء الله شاهية طيبة، شاهية طيبة وشاهية باهية. سميرة merci beaucoup على التفاعل نتاعكم الكل اللي قاعدين يتبعوا فيا. Bonjour عليك منور شيراز، merci beaucoup، يعطيك الصحة. donc عندنا dessert زاد خفيف وساهل، ونصور حاجة زمنية من قاع الخابية اللي هو يسميوه شباك الجنة. نوريكم ال moule نتاعو déjà. هذايا ما نصورش نساء الزمنية الكل تلقى عندهم موجود هذايا، نقولوا احنا كيما ال moule نتاع شباك الجنة، والا زاد كيف كيف يسميوه سيريا bonjour، يسميوه البونافوش. به هذه بالنسبة لل dessert. بالنسبة كيف كيف مع deuxième entrée à part سلاطه، باش نعملوا سلاطه في des verrines، سلاطه بالدجاج بال noix de cajou، باش نحضروها des verrines صغار. donc نعرفوا توا surtout بعد رمضان بونافوج. اي فوزيه يعطيك الصحة. ايناس نوسه bonjour chef، ربي يبارك لك، يعطيكم الصحة الناس الكل قاعدين يتبعوا فيا. باش نحضروا شبابك الجنة اللي يسميوه زاده البونافوج، باش نحضروا البوكاديوس البطبوط. هكا خذوا ورقة وستيلو وابداو قيدوا فيسع فيسع. شنو هو باش نحضروا؟ عندنا البوكاديوس وعندنا البونافوج، البونافوج اللي هما شبابك الجنة. فيسع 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 نوريكم الطريقة. حسني زروي صحة شيف، سيريا bonjour chef. فيسع فيسع بالنسبة للمقادير نجيب لكم كيما وريتكم البارح، مقادير سهلة برشا برشا برشا. هذوما المقادير بالنسبة لشبابك الجنة البونافوج. فيسع فيسع ناخذوا نهارك زين رفيق، قدور بوشحمه bonjour، موني بونافوج صحيح. تو كيما قلت لكم الاسم هاكا ça me fait énormément plaisir باش نسمع الاسم القديم الزمني البونافوج اللي برشا يعرفوها على شباك الجنة. باش نسحقوا 3 كعبات عظم، باش نسحقوا sachet سكر، وخذيت المرة هذيا سكر بنكهه الزهر تاع فانواس، presque 30 غرام نشا اللي هما زوز مغارف نتاع نشا، 3 مغارف نتاع فرينه. هاكا سهلة العملية، قيدوا تلقاوها ان شاء الله recette تلقاوها من بعد épinglée normalement. باش نسحقوا 3 كعبات عظم، sachet تاع سكر، 3 مغارف نتاع. بونافوش ليلى في صفاقس، salut بسمه. كيما قلت لكم بونافوش ولا شبيبك جنه. باش نسحقوا 3 مغارف نتاع فرينه، مغرفتين نتاع نشا اللي هما قريب 30 غرام، 25 30 غرام، 3 كعبات عظم و sachet نتاع سكر، وبالطبيعه ال moule ولا l'emporte-pièce هذايا اللي باش نحضروا بها البونافوش. به هذايا بالنسبة للبونافوش. درصاف بن عمار salut، j'ai aussi sous forme de trèfle بونافوج بونافاج بونافاج بونافوج. donc بالنسبة l'appellation كيما قلت لكم شباك الغلة اللي هو شباك الجنه، شباك الجنة اللي هو بونافاج. بالنسبة لشباك الجنة اللي هو البونافاج كيما قالت درصاف، l'appellation تختلف. شبابك الجنه، ان شاء الله ديما، ان شاء الله بقدرة ربي يوفى رمضان بقدرة ربي، وان شاء الله ربي يحييكم بخير. سهلة ال méthode، يعني ما تستحقش برشا جهد باش نحضروه فيسع فيسع، باش نخلطوه ومن بعد الفرينة بالطبيعة نغربلوها de préférence. كان باش نستعملوها مرة بركه. bonjour chef، je suis présente chaque jour. يعطيك الصحة سعيده، يعطيك الصحه، ميرسي. باش نزيدو نشا، donc نجيبو كل مغرفه كالعادة والعوايد. كيما قلت لكم 3 مغارف نتاع فرينه، عليهم مغرفتين نتاع نشا، وعليهم sachet نتاع سكر بنكهه الزهر. اخترت لكم ان شاء الله ديما عندنا زهر، ان شاء الله ديما مزهرين. donc البونافيج اللي هو شباك الجنة باش نزيدوه سكر بنكهه الزهر، ومن بعد العظم. العظم donc ديما كيما قلت لكم قبل ماذا بينا de préférence نغسلوه ونفقسوا بالكعبة بالكعبه، نحيو زيت بالطبيعة. donc باش نجمو تشوفوني هكايا، بعد ما حطينا 3 بالنسبة للسكر، خذينا sachet تاع سكر. يعطيك الصحة شيف توتا. به donc البونافيج تلقاو ال recette déjà épinglée. حطينا 3 نتاع مغارف نتاع فرينه، 2 مغارف نتاع نشا، و sachet نتاع سكر vanillé بنكهه الزهر. تو قاعد نحط في العظم، ماذا بينا ديما كسروا بالكعبة بالكعبة عظم باش نخلطوه باش نخليوه يرتاح، و même temps باش نحضروا ال pâte نتاع البوكاديوس. donc البوكاديوس اللي يسميوها البطبوط، والا زاد يسميوها كيف كيف يقول لك البوكادوس. donc البوكاديوس حضروا ورقة وستيلو باش من بعد فيسع فيسع مع بعضنا نحاولوا نحضروا منيو خفيف وبنين ويعمل 66 كيف. وكما قلت لكم بعد ما نخدموا بالعظم ماذا بينا نغسل يدينا. Bonjour، bravo chef، j'ai réussi ma recette هريسه حلوة ديال امال سلمي. Merci، merci beaucoup يا امال، يعطيك الصحة. donc ان شاء الله تكون عجبتك ال recette نتاع الهريسه الحلوة البارح، وهذايا يعني preuve نشوفوك خير ليلى ليلى به. Donc ça me fait énormément plaisir باش نشوف نلقى recette عجبتكم، جربتوها البارح، جربتها انا معاكم وجربتوها انتوما ونجحت، حاجة باهيه برشا. انا نحاول ما نخبيش عليكم حتى شيء، les astuces، les techniques في الكوجينه الكل تلقاوها، تصوير هكا اوضح. Donc كنت بكري باش نوريكم كيفاش نحضروا المقادير بسيسه بسيسه. كان عندنا بال fouet ميسالش ونخلطوا، تصويره واضحة هكا اوضح به. Donc نحاول انا ساعات نهبط الكاميرا باش نتوما نجموا تشوفوا ال préparation اللي قاعدين نحضروا فيها، والا انا تنطلع لكم صحفه فيزا فيزا هاكا حضر. L'astuce ولا السر في النجاح نتاع بونافيج، والا شنو اسمه ال compte انستغرام نتاعك؟ باهي ال compte انستغرام للناس اللي خلطوا علينا زاد كيف كيف، abonnez-vous قبل كل شيء باش نجموا تاقيوني في الانستغرام شيف مؤمن بن يونس. الناس الكل تنجموا تبارتاجيو les préparations اللي تحضروهم في رمضان، وانا زاد نعاود نبارتاجيها كيما البارح، يعني في اي recette نلقاها متاقيه باسمي انا نعاود نبارتاجيها. باهي donc هذه les préparations الاولانية حضرت، عملنا غرايبة حمص من غير ما كان. باهي ان شاء الله بقدرة ربي راهو promis باش نعملوا بقدرة ربي برشا حاجات في الايامات الاخرانية. نعرفوا الجمعة الاخرانية نتاع رمضان اللي احنا مازلنا بسيسه بسيسه قاعدين نحاولوا نكملوا في المنيوات، mais باش نعملوا بقدرة ربي برشا حلو. باهي. نحاولوا نحيو الزيت الكل. وتوا باش نحضروا مع بعضنا المنيو. سلام شكرون، bonjour. donc عندنا البونافيج ولا شباك الجنة اللي قاعدين نحضروا فيه، هذا بالنسبة لل dessert. عندنا البوكاديوس ولا البطبوط كيف كيف، هات نوريكم الطريقة نتاع الاعداد نتاعو. recette ساهله، ال préparation اللي نحضروها وخليوها ترتاح de préférence، من بعد تعطينا بنه اخرى. اي حاجة خليوها ترتاح من بعد تكون. هيا سيدي نبداو بالحاجة بالحاجه. للناس اللي تبعوا فينا توا، خذوا ورقة وستيلو وباش نقيدوا مع بعضنا ال recette نتاع البوكاديوس. donc بالنسبة لل recette تاع البوكاديوس ساهله، 250 غرام سميد عليهم 100 غرام فرينه. تلقاو normalement recette تلقاوها épinglée في ال page نتاع البوكاديوس البطبوط. يعني نعاود فيسع فيسع على 250 غرام سميد، 100 غرام فرينه، ربع مغرفه ملح، مغرفه كبيرة خميره خبز، وشوية خميره كيميائية، و250 ملي لتر نتاع ماء دوبلاش دافي. تنوريكم الطريقة نتاع الاعداد. donc باش ناخذ شوية ماء دافي نتاع شنو؟ الهام بالنسبة لل recette اللي كنت نمل فيها توا، ال recette نتاع البوكاديوس نتاع البطبوط. donc وصفه البطبوط تلقاوها épinglée موجودة يا الهام. بالنسبة لل recette نتاع البطبوط، 250 غرام سميد عليهم 100 فرينه ونفس ال quantité 250 ملي لتر ماء، وعليها ربع مغرفه نتاع ملح وخميره كيميائية نتاع مرطبات وخميره نتاع خبز. donc كيما قاعدين تراو، نهبط لكم الكاميرا شوية باش تنجموا تشوفوني. باش ناخذوا صحفه كيما العادة، ناخذوا bol ونخلطوا فيه المقادير الكل. به باش نحطوا الفرينة كنا غربلناها مرتين خاطر زدناها الخميره باش نجم نطلع لكم هنا باش تسمعوني تشوفوني. الفرينة غربلناها مرتين، زدناها الخميره كيميائية نتاع gâteau viennoise. باش نزيدوا سميد، عندنا الماء حاشناش بيه سخون برشا، حسنا surtout température توا يعني يكون ملذذ دافي. مع الماء باش نحطوا خميره جافة فورية نتاع خبز. وما ننساو زاده كيف كيف الملح، يعني نجمو زاده كيف كيف نزيدو نفه صغيرة نتاع سكر باش تعطينا résultat باهي. الماء دافي surtout باش يعطينا سميد ارطب ولا خشين. باهي سميد ارطب. بالنسبة للسميد، سميد ارطب. يعني اول حاجة هاكا خلطنا المقادير الكل. وبالنسبة لل recette نتاع البوكاديوس راهو تختلف نوعية نتاع les recettes، نجمو نلقاو نرغتش من ال recette. طبوا الماء normalement c'est bon، خليوه بحذانا. نزيدو انيس bonjour، باش نفه صغيرة نتاع ملح، تنجيب شوية سكر، بالطبيعة بالنسبة لل recette يعني تنجموا تجتهدوا، نقولوا احنا حطيت شوية سكر باش يعطي résultat باهيه. اهلا بيك انيس، اهلا بيك خويا، تحية ليك. donc البوكاديوس ولا البطبوط ولا تنجموا حضروه يعني توا surtout في الصيف، recette حلوة برشا. منور مهم خويا، عايش خويا انيس، ربي يخليك. به الماء الملذذ، ماذا بينا الماء يكون ملذذ بالنسبة باش يعطي الخميره باش تعطينا résultat باهيه. ونخلطو بالسياسة بالسياسة. recette ساهله فيسع فيسع، وحتى من بعد في الصيف صيافي نجمو نخدمو بها. صباح الخير على الناس الطيبين، جميلة ترابلسي. donc صباح الخير الناس الكل اللي خلطوا علينا. ذكركم ال recette نتاع البوكاديوس تلقاوها épinglée déjà موجودة في commentaire. 250. به نهبط شوية ال cam باش نجمو تشوفوا. هاوكا حطينا فرينه، 250 غرام سميد ارطب، 100 غرام فرينه، ربع مغرفه ملح، مغرفه كبيرة نتاع خميره خبز، شوية خميره كيميائيه، و250 ملل ماء دافي. donc العجينة نخلطوها مليح مليح. donc ريتوني juste بمغرفه، يعني ما تسحقش باش تكون من بعد باش نخدموها شوية بيدينا العجينه. من بعد ما نكونوا حضرنا نحيو طبيعة الزيت الكل. donc نعجنوها مليح مليح. هذا recette نتاع البوكاديوس البطبوط. ونغطيوها ونخليوها ترتاح. donc توا حضرنا حاجتين، حضرنا الحاجة الاولانية recette نتاع البونافاج شبابك الجنه، وتوا recette نتاع البوكاديوس. باش نتعداو نحضروا مع بعضنا الكماله نتاع المنيو كالعادة. نتوما تنجموا تتفاعلوا معنا وتخليونا commentaire، تنجموا تقولوا لنا شنو الدباره نتاعكم اليوم، واللي ما عندوش دباره عليه كان يتبعنا في ال live يشوف شنو هي الدباره نتاعنا نتاع اليوم. نشكر الناس الكل اللي قاعدين يتبعوا فيا، نشكر راديو Banlieue Nord حازم بن عيسى، خالد عويش تونسكوب اللي امنوا البث، والناس الكل sponsors اللي امنوا بينا باش نجموا نحضروكم live بنين يعمل 66 كيف. به donc بعد ما حضرنا ال pâte juste نغسل داي ترابلسي. Bonjour salut bonjour الناس الكل اللي خلطوا علينا. الناس الكل اللي خلطوا علينا نقول لكم يا صباح الخير يا صباح النور للي خلطوا علينا في ال live. توا باش نحضروا مع بعضنا منيو خفيف وبنين. اسكندر bonjour، ساهل برشا ما يطلبش برشا وقت كالعادة. حضرنا العجينة نتاع البوكاديوس باش نخليوها ترتاح. Généralement تسحق بالنسبة للسماح bonjour، يلزمها باش ترتاح شوية. Bonjour غول. Donc ساره الله يعينك chef recette شبابك الجنه، recette تاع شبابك الجنه توا بركة كنت نحضر فيها وحضرت ال recette تلقاها épinglée normalement تاع شبابك الجنه. ساره باش نحط ال pâte وتوا نقول لك عليها. بالنسبة لل recette تاع شبابك الجنه عندك 3 كعبات عظم و3 مغارف نتاع فرينه ومغرفتين نتاع نشا و sachet نتاع سكر فانيليا بنكهه الزهر. هذه بالنسبة سميرة bonjour. ساره هاكا ال recette نتاع شبابك الجنه. هذه خليوها ترتاح زاد كيف كيف في بلاصة اخرى. هاي بحذانا بالطبيعة les emporte-pièces نتاع البوكاديوس. الزيت الكل نحاولوا نحيوه ونتعداو نحضروا المنيو نتاعنا. هاكا المرة هذيا بديت بالمقلوب، نقولوا احنا حضرت ال dessert، حضرت ال dessert ومن بعد ما حضرنا dessert حضرنا العجينة نتاع البوكاديوس باش نخليوها ترتاح. من بعد ما ترتاح العجينة باش نطيبوها باش نوريكم شنو هو الجو. Donc باش نجمو باش نحضروا تو مع بعضنا ال menu. Je comprends pas, tu peux parler en français. Samira, bien sûr, on est en train de préparer quelques trucs, quelques préparations. Donc, on est là pour préparer le bocadillo, c'est le batbout. Recette, normalement, vous pouvez la trouver épinglée en commentaire. Awat, bonjour chef. Donc, نحاول هاكا نفهم الناس الكل. C'est une recette tunisienne, Samira, bien sûr. Recette tunisienne. شبابك الجنة ولا البونافيج كيف كيف recette typique sfaxienne. Donc c'est facile à faire et ça ne nécessite pas autant d'énergie pour la préparer. به فاطمة ربي يعينك، merci beaucoup. هاكا كيما قلت لكم باش نحاولوا نحضروا منيو ساهل وبنين وما يطلبش برشا وقت. باش نخليو les bols نتاعنا يرتاحوا. باش ناخذ عندي زاده كيف كيف دجاج. رحمة عياري bonjour، hello chef، c'est bon ça، c'est bon ça، فهمتك. به donc كيما كنت نقول لكم يعني منيو ساهل ما يطلبش برشا وقت. اليوم اخترت لكم زاده حاجة اخرى ساهله. باش نعملوا دجاج في الكوشة، وعندنا زاده دجاج باش نعملوه سلطة sous forme روضة بوسيده خرات. Donc باش bonjour باش نحضروا مع بعضنا برشا حاجات. كالعادة باش نحضروا الشربه اللي ما شدناش برشا وقت، ما شدناش اليد. Donc نحطوا شوية زيت. نجمه duo vitaminée، vitamine plus. عندنا كعبه نتاع بصل. كنعطيكم شوية كاميرا، je peux traduire si tu veux. Merci beaucoup. هاكا الناس الكل يعملوا traduction que ce soit en français ولا en anglais. المفيد انا نحاول باش المنفعة والمعلومه توصل للناس الكل. كيما تراو هاو رجعنا شوية الجو نتاع القصان نتاع الخضرة. نقصوا شوية بصل. اليوم مش باش نعملوا شوربة، باش نعملوا موديل اخر نتاع شوربة mais بنوعيه اخرى على الطريقة نتاعنا. Donc شنو على الطريقة نتاعنا؟ باش ناخذوا نعملوا كيما style الرستا الجارية، هي minestrone يعني على الطريقة الايطالية mais بالطريقة نتاعي. ربي يبارك لك chef، merci beaucoup. Donc انتم زاد تنجموا تتفاعلوا نتاع معنا، تقولوا لنا شنو الدباره نتاعكم اليوم، واللي ما عندوش دباره ينجم يقول لنا. اللي ما عندوش دباره ينجم يشوف الدباره نتاعنا اللي باش يحضرها، واللي عنده دباره ينجم يقول لنا شنو باش يحضر. به خدينا شوية بصل، donc هاكا ال plaque زادا ويربول تسهل لنا الخدمة كل. ويربول ال plaque نتاعنا اكسيليوم بتكنولوجيا جديدة موجودة، حاجة سهلة برشا برشا، تسهل لك الحياة، تسهل لك معنا الكوجينه. Rien du tout. باك باش نقصوا لفت، نقصوا شوية كيما قاعدين تشوفوا. مع البصل عبارة على شوربة نتاع خضرة، mais باش ناخدو سباغيتي كان mais le tunisien j'arrive pas à comprendre. Le tunisien والله يسمع juste كيما العادة، وانا ما ننساش باش نعرج على نقطة باهية برشا. On est tunisien et on est fier d'être tunisien. Et on est fier par notre cuisine tunisienne, notre cuisine de terroir, notre cuisine d'oubliette. الكوجينة الباهية من قاع الخابية اللي بالحق كي نمشيو لبلدان اخرين يقولوا لنا عندكم راهو يحسدونا على الخضرة، يحسدونا على البنه وعلى النكهة نتاع الخضرة. باهي حطيت زيت كالعادة باش نحط شوية mélange نتاع مارغرين جولدينا. علاش؟ باش نكهة surtout في شوربة نتاع خضرة تعطينا نكهة اخرى. كيما العادة نحاول نفسر لكم باسهل الطرق. Morceau de merlan de bœuf, comment je le cuisine. باهي déjà سلامي عمار تلاين ياسر قويين في l'art culinaire، juste ما يعملوش برشا bruit كيما les Français. احمد bonjour اكرمي، عندك حسين تاع مستورة، حسين تاع مستورة مكرونه بيتزا طاجين سلطة خضراء، ان شاء الله صحة وبشفاء. سلام. Donc كيما قلت لكم هاكا نحكي ونقرا شوية كومنتات، ما تلوموش عليا كان ما نجمش نقرا كومنتات تاع الناس الكل. باش نجمو نحضر المنيو في ساعة باش ما نبطاش عليكم وقت ال préparation. حطينا شوية البصل، باش نحطو شوية بصل لفت، نقصو شوية بطاطا كيما قاعدين تشوفوا. Soupe هايلة برشا على الطريقة الايطالية، يعني كيما soupe minestrone mais بالطريقة نتاعنا احنا طريقه تونسية. نعرفوا اللي ديما احنا نحاولوا نتونسوا ال plat هذاك، نخليو فيه البصمة نتاعنا. يعني كيما قلت لكم من اول رمضان توا في الكوجينه تلقاو les recettes mille recettes موجودين، mais هاكا احنا ديما نحاولوا نجتهدوا باش نحضروا لكم recettes على الطريقة نتاعنا اللي تكون سهلة هاكا بطريقتنا احنا. نتصور تعجبكم les préparations، يعجبكم الجو في الكوجينه، وانتم زاده في كوجينتكم تنجموا من بعد تجتهدوا وتحضروا. شاديه بن محمد bonjour. Donc تحاولوا تجتهدوا وتحضروا على الطريقة نتاعكم. يعني اي انسان ياخذ les astuces و les techniques من اي كوجينه اخرى ومن بعد يزيد يحاول يدابتيهم على الطريقة نتاعو. Donc كيما قاعدين تشوفوا قاسين الخضرة باش نعملوا soupe كيما شربة بالخضره، خضرة مخصوصة مربعات، ومن بعد في الاخر باش نزيدوها سباجيتي. Mais سباجيتي باش نحاولوا نكسروا المقرونه سباجيتي باش تعطينا نكهة اخرى. به حطينا البصل، حطينا اللفت كيما تراو زاد كيف باش نلمو، باش نحطوا البطاطا نكمل ال couteau de chef. مفيد بالنسبة لكم، هكا انتم المنفعة تحصل للناس الكل. تحاولوا تستفادوا وتتعلموا من اي كوجينه، من اي طريقه من الطرق. يعني نحاول ما نخبيش عليكم الطرق نتاع تحضير العديد من الاطباق اللي باش تلقاهم موجودين كيما في المطاعم البرا ولا في الريستورانات. نحاول نوريكم الاسرار نتاع المطبخ. حطينا اللفت، حطينا البطاطا، حطينا البصل، باش نزيدو السناريا. المفيد هاوكا نتوما زادا كيف كيف للي ما عندوش دباره يتبعنا يشوف شنيا الدباره اللي باش نحضروها، وللي عنده دباره يقولنا على الدباره نتاعو، هاكا تنجموا تفاعلوا معنا، خليونا commentaire. وتنجموا زادا كيف كيف للي خلط ماخر يلقى ال recette نتاع البونافاش شبابك الجنة، والا نواصر حسو بالشبريت سلطة jardinière تات ال épinards لفت navet، اي لفت navet، donc navet. شوية منيو حلو برشا روضة. طيب باش نحطوا السفناريا، ونحبكم كما قلت لكم قبل surtout بالنسبة للتحضير، طريقه التحضير في التطيب في الكوجينه، راهو فما حب، فما غرام، فما برشا حاجات اللي هي تخلينا ندخلوا نطيبوا في الكوجينه عاملين جو. حطينا السفناريا، حطينا البطاطا، باش ناخذوا شوية ثوم وشوية كلافس. انا خديت شوية كلافس وشوية معدنوس، زوج خلطهم مع بعضهم. نعرف اللي surtout في ال soupe يعطيونا نكهة اخرى. تعديو توا نقصوهم. سيد انا توا نتبع فيك من الخدمة. باهي اللي تبعوا فينا من الخدمة توا قاعدين نحضروا في soupe شوربة بالخضره، باش نزيدوها مع شوربة. عندنا سلطة باش نعملوها في الفرين، عندنا البوكاديوس البطبوط، عندنا دجاج في الكوشة، وعندنا زاده البونافاش ولا شبابك الجنة. donc تبعونا تلقاو les recettes، تلقاوهم في موجودين في commentaire. ما عليكم كان تشوفوهم وتجربوهم كيما احنا قاعدين توا نحضروا فيهم معاكم في ال live، وتقولوا لنا شنو رايكم. تنجموا تدخلوا تاجيو تصوروا les préparations نتاعكم، تاجيو abonnez-vous قبل كل شيء في الانستغرام. دبار ولد بحر varié وسلطة خضراء، صحة وشفاء الهام. donc نخلطوا مليح مليح مليح. تنوريكم ال coloration déjà البنينه الباهيه. هيا يا سيدي شوفوا محلاها، شوفوا محلاها الخضرة نتاعنا في تونس. رانا عندنا خضرة تعمل 66 كيف. حاطين الخضرة اللي عندنا موجودة، نجمو كيف كيف نزيدو poireau وشوية céleri شوية persil. عملنا ال mélange ما بين l'huile ordinaire وما بين المارغرين، علاش؟ pour fixer le goût. déjà نخلطوهم مليح مليح. باش نحطو شوية ثوم بال pointe couteau كيف كيف باش تتبعوني هكا. Écraser بال paume تاع ال couteau. كان عندنا bouillon تاع دجاج كيف كيف نجمو نمرقو بيه، ولا sinon نجمو نزيدوها شوية دجاج، يعني كل قدير وقدره. هذايا بالنسبة للثوم، والثوم تاعو surtout نعرفو اللي ثوم مازال اخضر بنين. Carotte un peu d'ail، والمهم هو كان عندنا fond volaille ou bien بالماء. باهي حطينا الثوم. سليمة bonjour. Mais on t'a pas dit si tu es fier ou pas, tout le monde est fier de son pays. Lol, j'ai tout simplement dit quand on vous parle, je comprends quelques mots. لا سميرة, c'est pas question هذيك, mais c'était juste حليت parenthèse هكايا باش نقول اللي احنا ديما توانسة، يعني نفتخروا بالماكله نتاعنا وكاو. C'était juste parenthèse، مش حاجة كبيرة برشا. الهام صحيح الحمد لله، خضرة فرشكه c'est un luxe في les pays d'Amérique du Nord. سميرة soupe c'est ça. باهي donc قاعد نحضر في ال soupe كيما خديت الخضرة خليتها، باش نزيد توا غرفة نتاع طماطم معجونه. بالنسبة للطماطم المعجونه قلت لكم préférence اذا ما نخليوهاش في ال soupe. ما نتعداوش مع الفاح، باش نحطوا شوية فاح، شوية ملح وشوية فلفل اكحل. عندنا المغرفه صغيرة عجيبة. شيف سميرة به شوية فلفل اكحل، كيف كيف. راهو تنجمو تزيدوها دجاج، تنجمو تمرقوها مرقه نتاع الدجاج. انا خليت قلت au moins اليوم vu que عندنا في المنيو دجاج، خليت نعملها شوربة نتاع خضرة. به soupe c'est comme presque c'est comme soupe l'italienne، c'est comme ال minestrone، mais عملنا touche نتاعنا تونسية، ديما نخليو ال touche l'empreinte نتاعنا تونسية. كما قلت لكم بالنسبة للمهم يعني نجم نمرقوا بالمرقه نتاع الدجاج ولا نمرقوا بالماء ونخليوه هكا هكا تكون ال soupe نتاعنا encore باش تحضر بنين. به هذايا بالنسبة لل soupe، ما تخافوش عليها. وداد داود bravo chef، merci beaucoup. كما قلت لكم بالنسبة لل live نجموا نتفاعلوا، تنجموا تخليونا كومنتات، نجموا تقولوا لنا شنو الدباره نتاعكم، وانا زاد كيف كيف نحاول ما نبخلش عليكم ب les techniques ب les astuces الكل نتاع الكوجينه كيما تلقاوها الكوجينه الموجودة في المطاعم الكل، في الريستورانات الكل. نحاولوا ما نبخلوش عليكم. به ال soupe نتاعنا encore قاعدة تحضر، باش نتعداو توا للدجاج. عندنا دجاج نتاع سلاطه، المقادير نتاع سلاطه ساهلين. باش نحاولوا نحضروا سلاطه كيما تراو. C'est quoi le menu chef؟ Je viens juste d'allumer Facebook. باهي عفيف تخيل. Bonjour سي عفيف. بالنسبة للمنيو نتاعنا اليوم عندنا شوربة كيما style minestrone à la tunisienne، donc بالبصمه التونسية. راهو كي نقولوا نحبوا تونس يعني نحبوا حب، خاطر on les chefs on est des ambassadeurs. كي نمشيو في les foires ولا في les salons à l'échelle internationale نحاولوا ديما باش نطيبوا الماكلة التونسية نتاعنا. مع ال soupe façon minestrone، يعني soupe à ma façon. عندنا سلطة كيما تراو باش نعملوها sous forme de verrines. عندنا شوية noix de cajou، او عندنا les verrines هذوما نتاع العادة اللي باش نحضروا فيها سلطة لبنين. بالطبيعة باش نزيدوا معاها شوية خس وشوية طماطم. هاو لهنا عندنا شوية دجاج juste هاكا نحاول j'essaie حتى في les préparations كل. اهلا مؤمن، شنو احوالك؟ ça va شوشين bonjour. سميرة tu peux rejoindre، tu peux rajouter un bouillon de poulet. به bien sûr كيما قلت لكم تنجموا تزيدوا مرقه نتاع دجاج لل soupe، والا تخليوها هكا يعني simple. Empreinte بصمة معناتها empreinte. ديما نقولوا حاجة revisitée à la tunisienne سميرة، donc empreinte البصمة اللي هي empreinte نتاعنا la tunisienne. وليد bonjour. باش نحضروا مع بعضنا دجاج. Donc بالنسبة للدجاج اللي باش نحضروا به سلطة باش نفوحوه، خديت شوية كيما تراو لهنا، خديت sauce barbecue. تو باش نفوحوه بسياسة بسياسة ونحطوه يطيب سله سله، ومن بعد باش نقصوه مع السلطة. يعني l'étape نتاعنا سهلة. نشعلوا الغاز، نحطو poêle، بهويني الحاجة سلم عليها واسلم محمودي. Bonjour chef. اهلا وليد. كيما قلت لكم باش نفوح دجاج، خديت شوية sauce barbecue، زدت شوية ملح، شوية فلفل اكحل، ما نساوش هي بنينه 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 برشا ال moutarde l'ancienne بونا. Donc باش نزيد شوية moutarde l'ancienne بونا. ناخدو حتى des fines herbes كيف كيف، نجمو نزيدو شوية thym، laurier، يعني اي حاجة كيما تراو قاعدين تشوفوا. هاكا هبط شوية الكاميرا باش نجمو تشوفوني. خدينا ال suprême de poulet. زدتوا صوص باربيكيو، زدتوا شوية ملح، شوية فلفل اكحل، شوية moutarde à l'ancienne. عندنا les fines herbes زاد كيف كيف، نجمو نزيدو les fines herbes، والا زاد كيف كيف عندنا les épices نتاع ال poulet نتاع بن جميع اللي تلقاهم في زهره la vitrine du terroir. نحطو شوية من les épices هذوكم، الفاح نتاع الدجاج. وين الحاجة مستانسه نشوفها معاكم نورتك يا شيف. الحاجه normalement تو تخلي شي commentaire، تعمل شي commentaire الحاجه، ربي يفضلك. نحطو شوية زيت، كالعادة نحط ال mélange نتاع شوية مارغرين بدينا. محمود طاهر، bravo chef، merci beaucoup، merci beaucoup ليكم انتم الكل. باش نعطيكم زاد astuce، نحط شوية ماء مع الدجاج. كيف كيف ال marinade هذايا راهو نجمو نخليوها يعني من قبل، نجمو نخليوها في ال marinade نتاعها، mais انا نحاول هاكا نزرب باش نوريكم les préparations الكل كيفاش تحضر. donc suprême على قد ما يكون mariné déjà يعطينا نكهة اخرى. وفما l'astuce زاد كيف كيف، كان عندكم يعني préparation تحضروها تخليوها يبدا mariné من قبل. حطينا ال mélange نتاع المارغرين والزيت، باش نحطو ال suprême، نزيدو ال marinade هذيك نحطوها في الدجاج، الزيت الكل نحيوه. ربي يبارك لك، نتبع فيك من نيس، وصلة محمودي. merci beaucoup، merci beaucoup للناس الكل تبعوا فيا في تونس وخارج تونس، يعني في الوطن وخارج ارض الوطن. بس نفس يديا نكون معاكم. نفرح برشا برشا كي تخليوا لي كومنتات وكي تقولوا لي اللي تبعوا فينا من تونس ومن خارج تونس. نحاول باش نحضر برشا حاجات باهيه، برشا حاجات بنينه ان شاء الله تعجبكم. الطريقة هذه كيف كيف، يعني مش كيما السلطة بركة، نجمو نحضروا بها برشا حاجات اخرين. حتى الدجاج كان عندنا de préférence نخليه نعملوا marinade ونخليوه à part يتنكه، يعطينا نكهة بنينه بنينه برشا. كيف كيف بالنسبة لطريقه واحدة اخرى، donc احنا juste باش نماركيو الدجاج تاعنا ومن بعد باش نخليوه يزيد يطيب، باش نقصوه en lamelles، ومن بعد باش نعملو confection تاع سلطة sous forme de verrines. donc باش نحاول معاكم زاد كيف كيف وانا نحكي نحاول نغسل الخضرة. عندنا الطماطم، عندنا طماطم، عندنا شوية. انا نتبع فيك من كندا مونسنا، merci beaucoup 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 الهام بحرون. للناس الكل خوتكم اللي تابعوا فيا من الوطن ومن خارج الوطن، تحية ليكم وان شاء الله ربي يفضلكم. وشاهيه باهيه، شاهيه طيبة، هاكا كيما نقولوا احنا الجو نتاع تونس والبنه نتاع تونس عندها نكهتها. القهوة بعد شقام الفضل، القهوة العربي. يعطيك الصحة شيخ، وان شاء الله ديما نتألق، ان شاء الله نشوفوك في التلفزة. merci beaucoup. donc سنة اخترت ماهيش قاعدة في التلفزة، اخترت باش يكون live موجود هكا بعدنا شوية موجود في ال live، فما interaction، فما كلام، فما اخذ ورد، انتم تخليوا لي كومنتات نجاوبوا عليهم، نجاوبكم. مش كيما التلفزة باش تكون voix بركة هكا نتكلم وحدي وانتم ما تنجموش تتكلموا معايا. به السر اللي باش تراوه بالنسبة للطريقة نتاع تحضير الدجاج. donc باش ناخذوا طريف ماء كيما قلت لكم بكري، نزيدوه للدجاج. باش ناخذو poêle ونخليوه، هذايا l'étape الاولانية باش من بعد الدجاج يعطينا نكهة بنينه ويكون juteux. توا نتعداو لل confection تاعنا نتاع السلطة. عندنا وريقات نتاع خس، surtout الجو نتوما برشا في نقولوا احنا في رمضان هكا تكون تجي الهبطه لسيدي بوسعيد والمرسى والكورنيش، يعني عندنا بالحق جو اخر موجود. انا نتبع فيك من مالطا. Merci beaucoup، يعطيك الصحة هادي، نتبع فيك من فرنسا. هيا مادام هكايا انتم قلتوا لي، كل واحد يقول لي منين قاعد يتبع فيا في ال live اليوم، في نهار باهي يعمل 66 كيف. انا باش نغسل الخضرة، هاني معاكم نسمع فيكم. Donc surtout بالنسبة الخضرة اللي برشا في بلدان اخرى يقولوا لنا، surtout كي نخرجوا من في foire في les manifestations الكل، شو يقولوا لنا؟ يقولوا لنا عندكم خضرة، يحسدونا بالحق، يحسدونا على النوعية نتاع الخضرة البنينه نتاعنا. De Paris، merci beaucoup. Donc الخضرة هاكا من ال marché نتاع المرسى، خدينا الخضرة نتاعنا من عند عماد، من نيس، من تركيا، كرمة، ما شاء الله تبارك الله، حاجة تفرح برشا برشا. من الجزائر سهاء، صحة رمضانكم، يعطيكم الصحة. باش نقصوا المرة هذيا بسكينة، même si احنا قبل كنت قلت لكم نقص ما نقصوش بسكينة، mais علاش نقصوا بسكينة؟ باش يكون ال taillage جويد. نزيد نحط لكم شوية، ال taillage باش يكون جويد باش نجموا نحطوهم dans des verrines. Donc على قد ما نقصوا جويد، على قد ما بعد نجموا نحطوهم في verrines. هذايا بالنسبة للسلطة، تنجموا من بعد حتى في الصيف تكون sous forme des verrines. يعني كيما قلت لكم من شيل فرانس، سيدي بوزيد نتبع، باريس، مونريال، c'est vrai les légumes. والله بالحق يعني concernant la qualité نتاع les légumes وال fruits، راهو يعني الحمد لله يا ربي الحمد، خرجت ودرت ومشيت لبرشا بلدان، عندنا qualité نتاع خضرة وغله extraordinaire. كي تشم الخضرة تلقى فيها ريحه، ما تحسش بلاستيك، مش كيما في بلايص اخرى في بلدان اخرى on dirait تحس تقول بلاستيك. كيفاش نكرروا نفس العملية، نحطوا شوية ماء به. من اريانا يعطيك الصحة شيخ، يعطيكم الصحة الكل. تولون في فرنسا، توفيق وزير مساء الحب والامل، روح شعب تونس، وتوفيق الوزير من المنفى الباريسي مؤخر. يجيكم كالعادة محليه الجو في ال live. والله بالحق راهي expérience حلوة برشا، تقعد expérience اول مرة expérience تعمل في live، نقولوا احنا يكون في تفاعل وفما interaction حلوة برشا، ما شاء الله عليك، حاجة تفرح. من باريس به، j'espère qu'on pourra rentrer cet été. انا من تونس، لا ان شاء الله بقدره ربي الجماعة اللي موجودين برا الكل، ان شاء الله بقدره ربي يرجعكم سالمين غانمين لتونس لبلادكم، لك الشميسه، لك البحر الباهي، لك النسمه، لك المشموم نتاع الفل والياسمين، الحاجة اللي بنينه برشا، الكويس تاي الاخضر نتاع سيدي بوسعيد، للوز هذاك كيف كيف الابيض، يعني جو تونس راهو جو وحده. رحمه عياري من تونس. باش نكرروا نفس العملية كما قلت لكم. بالنسبة عسلامة شيف مرام شيحه، والله صحيح الخضرة نتاعنا تهبل، ما فماش منها حتى في حتى بلاد. الحقيقة نعاود نرجع لكم الخس، قاسيناه جويد كما قاعدين تشوفوا، ونعرفوا راهو في تونس رانا ناكلوا بعينينا، هذاك هو الفرق. تو باش نقصوا طماطم، الطمطومات كما العادة باش نحيو زريعه. خضرة حلوة برشا، الغلة زاد كيف كيف. الصيف شنو طيبت لنا اليوم؟ هريسه لوز شيف، هريسه حلوة والله عملنا يا اميره. شنو طيبت لنا اليوم؟ بالنسبة لليوم حضرنا شوربة على طريقتنا، على طريقه يعني كيما المينستروني، على الطريقة الايطالية mais بطريقتنا احنا. تو نسناها شوية، قاعدين نحضروا في سلاطه و même temps زاد كيف كيف قاعدين نحضروا في recette اللي هي سلاطه بال noix de cajou. Mais باش نبدلوا احنا بال noix de cajou، نحطوا فيها الدجاج. الدجاج هاو قاعد يطيب déjà في ال poêle. قصوا على قد ما قصوا جويد. عسلامة شيف من القروان. Donc الحاجة زاده كيف كيف اللي نحبكم ان شاء الله بقدره ربي تعملوها، اللي تكونوا فخورين برشا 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 بالمطبخ التونسي نتاعكم، بالماكله الزمنية نتاعنا. عندنا ولايات، في كل ولاية كان كان ناخذ من كل ولاية بركة منو، يعني فيه entrée و suite و dessert، تو تبارك الله نوليو كيما ان شاء الله يا شيف. والله توحشنا produits تونس وها وجو تونسي. كيما قلت لكم، كان ناخذ من كل ولاية بركة منو، تو يكون عندنا موجود كتاب كيما الكتاب نتاع Escoffier نتاع ال cuisine française، يعني pour codifier les recettes. malheureusement ne sont pas codifiées، ما عندناش حتى حاجة تأرخ الماكلة الزمنية نتاعنا، الحاجة التونسيه. ليليا جاموسي، عايشك شيف، ان شاء الله chef. donc نحاول كيف كيف راني نتفاعل معاكم كومنتاراتكم، انتم تخليوني عامل جو برشا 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 برشا. donc l'étape كيما العادة على قد جو تونس، bien sûr جو تونس وحده يا سي عفيف. نتفقدوا الدجاجه، خليوها سله سله، ما نخافوش عليها. به، قسينا طماطم pour confectionner السلطة هذه، السلطة اللي تنجم تخرج في فيرين صيف سنة. هاكا تعلمتوا كل شيء وليتوا ان شاء الله توليوا بقدرة ربي شيفين كبار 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 برشا. الجماعة اللي خلطوا علينا نجموا يلقاو رديف في اليوتيوب شيف مؤمن بن يونس، نجموا تابعونا توا على الفيسبوك شيف مؤمن بن يونس، نجموا تبارتاجيو زاد كيف كيف، وتنجموا تحضروا les plats نتاعكم. abonnez-vous قبل كل شيء في الانستغرام، تاجيو شيف مؤمن في الانستغرام، وانا بيدي نوعدكم اللي نزيد نبارتاجيها، partager تصاور و les préparations نتاعكم الكل على الانستغرام نتاعي. به، سهلة سلاطه، باش نوريكم كيفاش تحضروها. ال noix de cajou باش نحطوه في الاخر. donc l'assaisonnement، نعاود نرجع شوية كاميرا. حذامي bonjour. توفيق الوزير، اجا شوف الوزير كي يعمل خبز طابونه في باريس. صحة صحه، بالشفاء يا سي توفيق. donc surtout كيما قلت لكم نحاولوا ديما نفتخروا بالماكله التونسية نتاعنا. شاف جي سلاطه بال معناش poulpe، راهو نوعية نتاع السلاطه كيما قلت لكم، راهو من بعد انا نحاول نوريكم اي نوعية نتاع السلاطه وانتم تحاولوا تجتهدوا في الكوجينه نتاعكم، في المطبخ نتاعكم. كيما تراو هكا شوية خس وشوية طماطم، mais حلوين برشا برشا. شنو باش يطيب لنا الشيف سميرة نواره؟ donc قاعدين نحضروا توا في سلاطه، mais باش نزينوها في فيرين. هذه هي الحاجة الباهيه، السلاطه نخليوها à part. donc كل préparation نحاولوا نحضروها ونخليوها على جنب باش من بعد تحصل المنفعة على الناس الكل. باش ناخذوا زاد كيف كيف شوية اخر خس باش نزيدوه لل farce نتاع البوكاديوس نتاع البطبوط. juste نغسل الخس، يعني نفس القصانه نتاع الخس. انا قليل مخر شاف شنو المنيو. به، شنو هو المنيو؟ مازلت قاعد نحضر في سلطة باش نخدمها sous forme de verrines، سلطة بالدجاج وبال noix de cajou. عندنا شرب على الطريقة الايطالية minestrone. طفيو عليه ونخليوه هذاك ترجع ليه نارو. بالنسبة للبوكاديوس هذا كيف باش نسحقوا شوية خس. امال سلامي شيف بن يونس سيفي، يعطيكم الصحة. عملت توا نحب نحكيلك تشوفها شنيا الطريقة. عايش ولدي باش نعمل مخارق اليوم، شفت ع recette لقيت سميد صافي ولقيت سميد وفرينه باش تنصح به. هادية بالنسبة للمخارق، تنجم تشوف اليوتيوب موجودة recette تاع المخارق، كنت حضرتها موجودة، حضرتها يعني في الفيسبوك، تلقاها موجودة على اليوتيوب. باش نزيد نقص طمطومات للبوكاديوس. السميد راه تنجم تعمل mélange شوية شوية. بالنسبة سميد صافي ولقيت سميد وفرينه باش تنصحني. تبعنا تبع جرب ال recette، ال recette راني حضرتها بنينه برشا، تنجم تتبعها وتلقى الرديف نتاعها على اليوتيوب. الحاجة الباهيه اللي نحاول نوريكم les recettes، نوريكم الطريقة نتاع التحضير، وانتم زاده كيف كيف هاوكا تحاولوا تستفادوا، تحاولوا تزيدوا اللمسات نتاعكم، اللمسات سحريه. كي انسان يولي عنده لمسات سحريه في الكوجينه نتاعو، donc يحاول يجتهد، يحاول يستفاد من خلال الخبرة نتاع الناس الكل. به بحكم انها بنفس ال farce اللي باش نحضروا بها. البوكاديوس. Donc للناس اللي bonjour bonjour اسامة باي، bonjour برهان خالد، شيف برهان يعطيك الصحه، ربي يخليك. شيف برهان تلقاوه زاد كيف كيف في سيدي ظريف، استاذ يقري كوجينه. dis-moi est-ce que fait recette de pizza briochée tunisienne؟ لهنا في ال live ليه ما عملتهاش كامية، ما عملتهاش، mais نحاولوا بقدرة ربي نعملوا les recettes الكل. نتبعوا ال soupe هيا هذا بالسياسة بالسياسة، هذا تغلي. جيت توا شنو هو ال menu؟ c'est fait aussi chef علي همامي. merci beaucoup للناس الكل اللي قبل كل شيء اللي عملوا l'abonnement في الانستغرام باش يتبعوني، وللي تاجيوني زاده في الانستغرام. تو بعد نشوف التصاور نتاعكم ونوعدكم باش نهبطهم على الانستغرام نتاعي. اسامة bonjour خويا، يعطيك الصحه. donc chef اسامة زاده كيف كيف يحب الكوجينه ويحضر لنا برشا حاجات باهيه في الكوجينه. باش نحضروا البوكاديوس. بالنسبة للخس والطماطم هكا حاضر مع بعضه. باش ناخذوا زاده كيف كيف عندنا جبن موجود. على قد ما نحضروا mise en place surtout في الكوجينه، نرجع لكم وقت نطلع لكم كاميرا شوية شوية باش تنجموا تشوفوني. على قد ما نحضروا mise en place في الكوجينه على قد ما تكون الخدمة سهلة سهلة سهلة. به ديما نقول لكم حاولوا طيبوا في الكوجينه، حضروا يعني حضروا و même temps نحاولوا ننظفوا الزيت. علاش ننظفوا الزيت؟ باش تبدا الكوجينه نتاعنا واسعة. Donc merci على اللي ماركيوني في الانستغرام الكل، عاودوا les préparations الكل. ايش بيك وحي ترد عليهم وحي يا معلم، ديما منور عايش خويا شيخ برهان، ربي يخليك. ليليا والله لا فهمت فهمتش الواحد. نجموا تعاودوا تفرجوا على الحلقات نتاعي الكل موجودين في اليوتيوب، تلقاو rediff. نحاول كما قلت لكم نفيدكم بطرف المعلومات اللي عندنا في الكوجينه، بطرف الاسرار اللي تلقاهم في المطابخ العالمية ولا في الريستورونات. انتم زاد كيف كيف نجموا تستفادوا، نجموا تعاودوا طيبوا les plats اللي قاعدين نحضروا فيهم وتاجيوني في الانستغرام وانا نعاود نبارتاجي. يمينة bonjour، salut chef، salut les amis. Donc salut salut الناس الكل اللي خلطوا علينا الكل. قاعدين نحضروا، نعطيكم ال recette تلقاوها épinglée normalement، الوصفة نتاع البطبوط البوكاديوس، وتلقاو ال recette زاد كيف كيف نتاع البونافيج والا شبابك الجنة. Donc حضرنا recette تاع شبابك الجنة خليناهم à part، حضرنا ال recette نتاع البوكاديوس كيف كيف باش من بعد شوية باش نطيبوهم. Juste هكا en parallèle قاعدين نحضروا في المنيو على شقان الفطر. Donc باش تعرفوا ما شقان الفطر يلزمنا يكون منيو بنين متماسك يعمل 66 كيف. باش ناخذوا توا دجاج قبل كل شيء باش ناخذ تاع four. عندي four الحق مونسني في الكوجينه، ال four Whirlpool Sixième Sens. عندنا بلاتو تاع four، نجيبو papier cuisson. قلت لك وحايد ترد عليهم وحايد وحايد، والله باقي ما فهمتش الحقيقة. الحقيقة راهو صدقوني والله نتصرف بطبيعتي، يعني من غير لا ماسك ولا حتى شيء، نتصرف بطبيعتي كيما تراوني كيفاش نحكي معاكم، نحكي حتى في حياتي العادية مع اصحابي مع احبابي، نحكي نتصرف على طبيعتي على الاخر. باهي حطينا papier cuisson، عندنا les cuisses déjà نتاع مليحة marinées بنين برشا، donc تنجموا تلقاهم في les grandes surfaces. تو نجي نعاونك، هاني جاي. مرحبا بيك يا شيف يا غالي، احلى شيف برهان. Donc كيما قلت لكم باش ناخذوا ال cuisses نتاع مليحة نحطوهم في ال four يكونوا rôtis، هاكا المنيو يكون كيما تراو فيهم كويسات هاكم marinés مفوحين. ديما بالنسبة لل cuisson والله محلاك، اما بالرسمي شنو البوكاديوس؟ البوكاديوس اللي هو والله هي spécialité espagnole، البطبوط هما يسميوه البوكاديوس البطبوط. Donc à la base هي pâte من اسبانيا، ولات توا tendance موجودة من قبل، كانت في السهريات الكل يحضروا البوكاديوس بنوعه يعني صغير وكبير. فما حتى محلات كبار عملوا des sandwichs في بلاصة الخبز بتاع الطابونه، عملوا خبز بتاع البوكاديوس. علاش؟ باش au moins يكون موجود، يعملوا يعني طريقه اخرى الطريقة نتاع الاعداد نتاع الخبز. اما نشوفوا مع بعضنا شنو هو البوكاديوس اللي هو البطبوط اللي برشا يحبوه، واللي هو الخبز بنين يتقرمش مع شوية فرماج مع شوية خضرة مع شوية دجاج، يعطينا نكهة بنينه برشا برشا. باهي، juste نغسل يدي كالعاده. كما قلت لكم راهو نتصرف على طبيعتي معاكم في الكوجينه، في ال live، في الدار. نحبكم برشا برشا، انتم اللي قاعدين تتبعوا فيا، انتم اللي قاعدين تشجعوا فيا باش نبدا عامل جو، نبدا نقولوا احنا الكوجينه تبدا تدخل طيب في كوجينه وانت عامل جو. donc بعد ما حطينا دجاج نتاع مليحة mariné حاضر باش نحطوه في ال four توا يطيب. عندنا four intelligent Sixième Sens Whirlpool، donc فيه 150 programmes، فيه auto-clean، حاجة هايلة برشا. تدي pourquoi يا شيف وحدك؟ اي ما توا هذا كانت confinement واحد كل شيء، هذاك علاش. Donc وحدي. باش نحط دجاج في ال four. هكا ال four شوية باش تراوني. بالنسبة لل four كما قلت لكم فيه 150 programmes. صحة فطوركم، تحية لاحبائي في تونس، شكرا، يعطيكم الصحه، يعطيكم الصحة الناس الكل اللي قاعدين يتبعوا فيا. هاكا فيسا فيسا نحاول en parallèle نحضر برشا برشا حاجات باش تحصل المنفعة للناس الكل. باش نحط ال programme نتاع four يمينه. On a aimé le côté spontané dans la présentation de vos plats et dans vos idées. قلت لك تجاوب عباد وعباد ليه هكا، فهمتني ولا؟ اي هكا فهمتكم والله. قلت لكم اول دوما بديت live قلت راهو حتى كي ما خرجش عليه commentaire راهو نجم يعني ما نمرهمش، mais هاكا كل مرة commentaire انا والله لا ريت les commentaires نحاول نجاوب الناس الكل، mais هاكا انا قرأت في ال commentaire نتاعك la preuve اللي انت قلت تجاوب عباد ما تجاوبش عباد. يمين côté spontané كيما قلت لكم spontané برشا، ونحاول نقرا les commentaires نتاعكم الكل. باش نحط الدجاج يطيب في ال four وهاني راجع لكم بحذاكم في الكوجينه. كيما قلت لكم ال four فيه Sixième Sens يعاون برشا. باش نحطوه الحاجة الباهيه في ال four بالتكنولوجيا نتاعو الكل، donc يربحكم في الوقت اللي يربحكم في ال consommation كلها. انت خلطت شنو هو المنيو، هاني عملت partage، تستاهل شيف، يعطيكم الصحة. donc قبل كل شيء abonnez-vous في الانستغرام، partagez في الفيسبوك باش المنفعة توصل الناس الكل، وفي الانستغرام abonnez-vous قبل كل شيء، ومن بعد تاقيوني في les plats اللي انتم تحضروهم، انا نوعدكم باش نبارتاجيها وهكا تحصل المنفعة للناس الكل. الدجاج حضرناه كيما تراو، juste نسويلكم الكاميرا. هيا سيدي، donc وين ال pince؟ باش نوريكم الطريقة نتاع ال cuisson. هاي هكا بالنسبة للدجاج باش نحطوه على planche. وباش نقصو نجمو نخليوه حتى لين يبرد، انا juste باش نقصو باش يبرد pour le moment دوبلاش. كيما تراو في ال cuisson تاع الدجاج هاكا كان نوريكم اللي تلقاوه باقي يقعد juteux. donc برشا كي يطيبوا دجاج يقول لك والله جاني دجاج يغصص شايح. l'astuce اللي نجم شوفوا كيفاش تلقاو الدجاج يبدا juteux. l'astuce اللي قداش حطيت وقت شاف في ال four. قلت لك عملت توا نحب نبعثها لك تشوفها. اي والله نفكر روحي قريته ليليا. ابعث لي قبل كل شيء، ابعث لي في الانستغرام، كان عندك انستغرام abonnez-vous قبل كل شيء باش نجم تخلط لي ال message، وانا يا ليليا نوعدك نبارتاجيها على الانستغرام، يعني نبارتاجيكم les plats نتاعكم الكل. وعد مني انا اي انسان باش يهبط préparation حضرها هو نوعدوا لي انا نبارتاجيها. donc كيما قاعدين تشوفوا هكا قاعد نقص في الدجاج، الدجاج ما جاش شايح يقعد juteux وبنين. و l'astuce اللي هي وقت ال cuisson تاعو بعد ما تماركيوه تنجموا تزيدوه شوية ماء باش يقعد juteux، باش l'évaporation بعد تغطيوه، باش وقت l'évaporation يصير récupération بشوية الماء اللي موجود اللي نتوما صبيتوه. به بربي ال four بالمروحه، ال four بالمروحه اسامة bonjour. ال four بالمروحه هي فيه système حلو برشا. ال four Whirlpool تنجم تدخل ال four Whirlpool Sixième Sens. نعرف لي surtout في الكوجينه واحد ماذا بيه يدلل روحه برشا حاجات. لازهر bonjour، لازهر للناس الكل اللي خلطوا علينا. donc بدلنا اليوم باش نحضروا سلطة، باش نحضروها sous forme de verrines، سلطة بالدجاج وبال noix de cajou. باش نحضروا البوكاديوس البطبوط، تو نوريكم كيفاش تحضروه. عندنا الدجاج كيما تراو، نعاودو نرجع لكم شوية. الكاميرا. Donc بالسياسة بالسياسه، ما احناش باش نهروشوه برشا كيما قاعدين تشوفوا، يقعد ظاهر. ما نحكيكمش على البنه وعلى الريحة تاع 66 كيف يا شيف. مقادير نتاع شبيبك الجنه. بالنسبة للمقادير نتاع شبيبك الجنه، 3 كعبات عظم، سامحني 3 كعبات عظم، سكر vanille sachet، 3 مغارف نتاع فرينه، 2 مغارف نتاع نشاء، وبالطبيعه زيت باش نحضروا فيه. تلقى recette normalement épinglée غربي زينه. هذايا الدجاج حضر. بالنسبة ل les verrines باش نوريكم كيفاش باش تحضروا les verrines قدامكم توا حالا قال الاخر، باش نوريكم كيفاش باش نحضروا ال verrines. Eh oui باش نحضروا ال verrines. عندنا كان قاعدين تشوفوا فيا normalement واضحة التصويره، عندنا الخس والطماطم، عندنا الدجاج، المكونات نتاعنا الدجاج. باش ناخذوا شوية جبن، باش ناخذوا شوية جبن ادام موندور، انتوما زاد كيف كيف السلطة راهو ما تنجمش يعني ما تقعدش كان مثال بالدجاج بركة. نجمو وينك خويا اسامة، اهلا بيك عايش خويا. شاف يدير لينا جواجم سوايع تروس، الناس الكل اللي التحقوا بينا زاد كيف كيف واضحة يا شيف نورهان. خذينا شوية fromage édam l'Andorre نزيدوه للسلايطه باش تبدا النكهة وبنينه، ونعرفوا تبدا سلطة مشخشخه، سلطة بنينه بنينه برشا. في الصيف هاكا صيافي حاجة باهيه تنجموا تحضروها في verrines كيما البوكاديوس كيف كيف تحضروه sous forme تاع في بلاصة les canapés. هاي المديرة حاضر هندا، bravo bravo bonne continuation. عايشك وعايش. انا عامله page باسم ليليا جاموسي spécial حلو. ليليا جاموسي هي حاجة ça tombe bien. ليليا جاموسي نجمو تو من بعد نجمو نعملو live مع بعضنا زوز نحضروا فيه recette spéciale العيد. Donc ليليا هاكا ال programme باش يبدا بالسياسة بالسياسة. ليليا جاموسي نحضروا programme باهي مع بعضنا recette spéciale عيد، وتوا حتى كانوا فات confinement نجمو نحضروا مع بعضنا. مرحبا بيك تجي نحضروا لهنا الحلو تاع العيد. Donc هاكا l'invitation محلولة من توا ليليا، نجم تجي نحضروا في الكوجينه ونعديو live حلو برشا. هاكا ما نعديش live وحدي. به donc خلينا الخس والطماطم، نعاود les étapes. باش ناخذ فروماج اللي قصيته مربعات صغار، نجيب شوية ملح وشوية فلفل اكحل، Bon ماذا بكم تكيلوا نتوما، mais انا على غالب سناسه نحط من دابوس ال four. والله شاف ال four نتاعي كيف اللي عندك، لا فهمتوا لا بالحق لا بالباطل. سميرة نجم من بعد نفهمك شوية بالنسبة لل four نتاع ويربول، فيه 150 programmes يعني يسهل لكم حياتكم جملة جملة جملة. به باش نتعداو باش نزيدو مايونيز بونا، ناخذ المغرفه وتناخذ المغرفه الزغرونه هذيا نتاع خدمنا بها مطر. هاي يا سيدي والله يا شيف نزيدو شوية مايونيز بونا. كيف كيف نجمو تاخذوا mayo cheese، يعني مش تقعدوا كان مايونيز بركة، موجودة ال préparation تاع mayo cheese. خلطوا مليح مليح. Déjà هاكم ريتو coloration كيفاش، بلي coloration كيفاش، هذا من صفاقس كيفاش. ليليا توا بقدرة ربي نوليو نعملو live شطر بشطر من بعد، نحكيو في ال détails en privé كيفاش نعملو live شطر بشطر، ولا sinon تنلقاو حل بقدرة ربي. نحطو توا الدجاج كيما قلت لكم، الدجاج يقعد juteux ما يقعدش شايح، كنت نجم نصمتو في الماء، mais انا اخترت اني نبواليه باش يعطينا نكهة اخرى. نغسل يديا كالعادة. نشري four، شنو تنصحني من وين نلقاه؟ ريما ننصحك بال four، مش خاطر انا عندي four Whirlpool، mais بالحق يعاون حتى au niveau consommation تاع ضوء، au niveau نظافة، عنده l'autoclean نتاعو. four حلو حلو برشا برشا، four Whirlpool Sixième Sens. Donc حتى تدخل على جوجل تكتب four Whirlpool Sixième Sens تلقاه موجود، حاجة هايلة برشا. باهي فيسع باش نوريكم قبل كل شيء كيما العادة نحاول ننظف البلاصة على خاطر الكوجينه كلها نحاولوا نظام. نجيب الليفلين هيا سيدي، نجيبوا les verrines نتاعنا. عندنا شوية noix de cajou، noix de cajou déjà ملح حاضر باش ناخذوا partie زغرونه. مش فهمكم علاش، خاطر من بعد noix de cajou كان باش يزيدوه مع السلطة باش يشرب، ما عادش باش يقعد مالح. باش نفتتو شوية شوية في وسط السلطة. السلطة هذيا كيما قلت لكم في الصيف، surtout توا جاي الصيف، نجمو نخدموها sous forme de verrines للناس الكل. وهاكا les verrines الكل موجودين في الاسواق، الكل موجودين. نخلطو مليح مليح ونبداو ال dressage. عندي ال verrine هذايا زغرونه، الحق على الاخر ربي بقى عليها ستر، نحبها برشا ال verrine زغرونه. باش ناخذ بالسياسة بالسياسة. فيها دجاج، يعني هذايا موديل اخر نتاع سلاطه، mais هاكا sous forme de verrines، طريقه اخرى نجمو تقدموها في السهريات الكل. وتعرفوا surtout ال verrine هذايا قداش يعني كي باش تشريوها حاضره قداش تتكلف. حب غريبة الحمص الله يخليك، ان شاء الله بقدرة ربي نحاول نحضر لك غريبة نتاع حمص، باش نحضروا بقدرة ربي غريبة نتاع حمص. كرروا نفس العملية في verrine واحدة اخرى، بالطبيعة من بعد نمسحوا الجناب. هكا يكونوا عندنا des verrines حلوين برشا spécial صيف صيافي. تلقاهم تنجموا تحضروهم بالكروفيت، تنجموا تحضروهم بالدجاج، تنجموا تحضروهم بالطن، باي حاجة نتوما تحبوهم، ساهلين برشا برشا. وال verrine اقل حاجة راه تتكلف 4500 5000 كي نشريوها حاضره. mais انا هاكا نحاول نوريكم الطريقة كيما تلقاهم في الريستورونات الكل، باش من بعد نجم تقولوا راني نجم نحضر ال verrine هذيك. به normalement فيسع فيسع وريتكم كيفاش نحضروا verrine. نجمو نزيدو موديل واحد اخر. عندنا les modèles تاع les verrines الكل، عندنا les verrines يتسكروا زاد كيف كيف، نجمو نحضروهم في السهريه. 100 و 150 verrine كي تحسبوهم ما يتكلفوش جملة. Donc هذوما verrines تاع سلاطه بال noix de cajou، نجمو نزيدوهم باللوز، نعملوهم باللوز، نجمو نزيدوهم شوية جلجلان، وانتوما شنو اللي تحبوا. به هذوما فيسع فيسع les verrines، نزيدو شوية noix de cajou من فوق. وهكا ال verrine حضرت، ان شاء الله تعجبكم. ال verrine حضرت. هكا كل ما نحضر حاجة نحب نوريكم باش تكونوا معايا موجودين. نحطوهم على جنب les verrines باش نجمو نحضروا d'autres recettes باش المنفعة تحصل للناس الكل. به تو باش نحضروا dessert ومن بعد نرجعوا نشوفوا ال pâte نتاعنا نتاع البوكاديوس. لحظة برك نفقد ال pâte تاع البوكاديوس ونجيكم. هاتوا معايا. ال pâte تاع البوكاديوس حضرت، خمرت كما تراوها. من بعد يلزمنا نديغازيوها، نحيو الخميره ونحضروها. تنوريكم الطريقة نتاع الاعداد. فيسع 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 باش هذه soupe ça y est كيما العادة نتصورها حضرت، ما بقى لي كان باش نصب فيها بعد المقرونه. نوريكم كيفاش نحضر المقرونه. On libère le plan de travail باش نجمو نخدمو مرتاحين، باش نجمو نتوما زاد كيف تشوفوني تتابعوني تشوفوني كيفاش نحضر. هاكا ديما يكون موجود النظام. ال planche ما نستحقوهاش توا، ديما تحت ال planche نحطو papier هاكا منه باش يكالينا ال planche، ومنه زاد كيف كيف نجمو ننظمو نمسحو ال plan travail زيد كل بعضهم بحذانا. عندنا صحيفة normalement تاع فرينة، ولا كيف كيف تناخذو شوية سميد. تنجمو تحلوها بالنسبة لل pâte نتاع البوكاديوس بالسميدة ولا بالفرينة، يعني كيما تحبوا. هذيا ال pâte باش نجيبو قبل كل شيء de préférence كان عندكم شي poêle قديمة ما تخدموش بال poêle جديدة باش ما تهلكوش ال poêle نتاعكم. انا جبت poêle من الدار باش ما نهلكوش ال poêle. نجيبو شوية سميد. ماريا bonjour، ماريا خنفير، رفيق بن عمر، برشا ناس من الخارج خصوصا من فرنسا يتبعوا فيه عام في حمد. عايش شوية رفيق، merci beaucoup. هذايا فما فرطته درا شكون يجي يشق فطرو بحذانا نحصروه الفرطته. اللي يحب يجي يشق فطرو بحذانا مرحبا بكم. recette ساهله وسريعة للعزاب، باهي recette ساهله وسريعة للعزاب يا رفيق. سخنوا ال poêle ماذا بينا مش على نار قوية برشا باش نحلوهم توا. عندنا سميد جويد نتاع الورده، نحطو شوية سميد. باش نحط لكم تليفون كالعادة باش نجمو تتبعوني. ماريا bonjour، مرحبا شيف، يعطيك الصحة ماريا. ماريا زادة كيف كيف تبارك الله عليها شيفة كبيرة برشا، عندها حلو، عندها ماكلة بنينة. الحق حصل لي شرف باش تعرفت عليها في أولاد الكوجينة مناول، وحضرت برشا حاجات بنين برشا. يعني ما تقولوش كان رجال برك يعرفوا يطيبوا، راهو حتى نساء يعرفوا يطيبوا. به donc ال pâte كيما تراوها بعد ما حضرت حديدة زدتها شوية سميد. تنجموا تحلوها بالفرينة ولا بالسميد، يعني selon des goûts نتوما شنو تحبوا. أنا حبيت نزيد نحافظ على الجانب نتاعها البوكاديوس اللي تلقاوها recette موجودة حتى في اسبانيا، وزيدوها أي farce. يعني أنا اليوم اخترت farce simple ساهلة برشا. نتوما زادة تنجموا تخدموا شكشوكة، تنوريكم ريمة يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة الناس الكل نتوما زادة. به تنجموا تجتهدوا راهو تحلوها بال rouleau بالقلقال كيما تنجموا تحلوها باليد. أنا اخترت اليد علاش؟ على خاطر ما خيرش ترابيسي اليوم ان شاء الله تويده جارية. اي غريبة الحمص ليليا جاموسي، merci beaucoup ليليا، يعطيك الصحة، يعطيك الف صحة على les partages. تنحاولوا كيما قلت لك من بعد نحكيو en privé ونعملوا حتى duo live duo فيه الغريبة نتاع الحمص وفيه الحلو نتاع العيد. كيما تراو به يعطيك الصحة الشرف اللي تعرفت وخدمت مع شيف كيفك، يعطيك الصحة يا ماريا، merci beaucoup. ب les conditions تاع tournage وقتها يا حسرة حاجات حلوة برشا. كيما تراو توا قاعدين باش نحضروا ال pâte نتاع البطبوط البوكاديوس. تراو فيا ما غير قلقال ما غير rouleau، انتوما زاد كيف كيف راهو باليد بشوية حب بشوية حنان نجموا تحضروا برشا حاجات بالامكانيات الموجودة. même si عندنا قلقال وعندنا rouleau. به البوكاديوس باش نعملوا confection تاعو باش نوريكم فيسا فيسا كيفاش هكا. هكا même pas جويده. باش نجربو الكعبة الاولانية ديما عادي، عندنا الفريجيدير نتاع الكعبة الاولى. وتنجموا كيف كيف راهو تعملوهم كبار يكونوا بربي غريبة الحمص لازم ترتاح. ريما شو فما plusieurs recettes، يعطيك الصحة شيف. قبل كل شيء بالنسبة les commentaires راني ساعات ما نخلطش كي نبدا ليه في ال préparation، راهو والله اللي نخلطها ما تلوموش عليا برشا، يلوموا عليا يقول لك شبيه ما قراش les commentaires. انا والله ليه راني ما نتفضاش ساعات كي نبدا قاعد نتبع في ال préparation. Donc عندنا زاد l'emporte-pièce هذا كيف كيف هذايا، نجمو نعملو emporte-pièce كبيرة، انا تو باش نخدمهم صغار de préférence. هذا كيف كيف تنجمو تخليهم يرتاحوا شوية من بعد ما تفاصونيهم، mais انا باش نحاول نزرب شوية باش نوريكم كعبات باش نتوما باش تحصل المنفعة للناس الكل. Donc هي de préférence نفاصونيهم نخليهم يرتاحوا، mais انا كعبات فيسع فيسع باش ما نحاولش نخبي عليكم حتى شيء. باش نحط كعبات لهنا بجنب سخانه ينجموا يزيدوا يخمروا، ماذا بينا ما يفوتوش برشا وقت في الخمراء. تنوريكم كيفاش يكون عندكم بوكاديوس بنين برشا برشا. حضرنا ال farce نتاعو. بالنسبة لل farce كما قلت لكم راهو تنجموا تحضروا شكشوكه اللي هي فيها بصل. recette بربي صحة لينا بربي من فضلك، انا نشريها من السويد الغربية لازم نحمرها قبل ما نعملها. عفاف شنو هو ال farce نتاع البطبوط؟ ليليا اذا باش تعملها في الصباح خلطها في الليل bien sûr. شنو هي ال farce تاع البطبوط؟ ال farce تاع البطبوط اخترنا شوية خس وشوية طماطم، شوية مايونيز كيف كيف، ونجمو نعملوها بالطن، نجمو نحضروها نعملو شكشوكه. بالنسبة للشكشوكه بس نهز الكاميرا. بالنسبة للشكشوكه بصل، ديو ولا تريو نتاع فلفل، فلفل اخضر، فلفل احمر، فلفل اصفر، وشوية طماطم وشوية champignons كيف كيف، نجمو نزيدوها شوية دجاج. بالنسبة لل farce تاع البوكاديوس نحب نوريكم كيما قاعدين تتبعوا فيا، نحب نوريكم كيفاش الكعبات تاع البوكاديوس يكونوا حاضرين. خذيت كعبات وخليتهم لهنا باش يخمروا كيما هكا، تشوفوا كيفاش فيسع فيسع تبارك الله يحضروا، وكما يقولوا بنا على بنا. Normalement كيما قلت لكم تخليوها ترتاح، mais انا هاكا نحاول نزرب شوية باش نوريكم. سلام شيف عايشك، رانا في الغربة نشوفوا حاجات تونسية كيما كعك الورقة والبقلاوه. مهدي ميلادي عفاف ربي يعينك يا شيف، merci beaucoup. شنو اخر به كيما قاعدين نشوفوا هاو كيفاش البوكاديوس هكا مازال سخون. نوريكم كيفاش نحلوه même si مازالت سخونة. هاي يا سيدي، donc يجيكم هشوش بنين. هذايا بالنسبة للبوكاديوس. هاكم تراو من بعد هاكا واحد يستانس même si تريف سخانه. تنجمو تعملوا les formes الكل، تنجمو تحضروا البوكاديوس تحضروه بفورمه اخرى كبيرة، نعملها هريسه ومايونيز bien sûr. غربي زينة تنجمو تحضرها بهريسه ومايونيز. المفيد بالنسبة لينا المنفعة تحصل للناس الكل. Donc هاكا كيما وريتكم نجمو نحضروا plusieurs modèles تاع بوكاديوس. المفيد المنفعة تحصل، وانتم زاد كيف كيف تنجموا تحضروا البوكاديوس تصوروه. تاقيوني في المهدي عباسي bonjour احلى شيف، عايش خويا الغالي ربي يخليك. Donc تنجموا تحضروا البوكاديوس، توريونا الطرق نتاعكم، تجتهدوا في برشا في les préparations، وتاقيوني على الانستغرام وين نوعدكم promis نوعدكم اني نبارتاجي les préparations تاعكم الكل. به donc باش نلم العجينة باش نخليها من بعد شويه، même si ما يلزمهاش تترمي فرد فم. الصحة وبشفيه. هو الكعبه، هاي الكعيبه ليليا، هاي هكا شو محلاها. ان شاء الله تكون عجبتكم. هايكا من جهتين حليتها بالسميد. ال recette تلقاوها épinglée، تلقاو recette épinglée. هاتو نجيب نوريكم ال poêle، poêle قديمه، اخترت poêle قديمة باش ما نهلكوش ال poêle نتاعنا. وهكا تكون ال recette نتاع البوكاديوس بنينه وتعمل 66 كيف. منار بكار برافو، يعطيكم الصحة الناس الكل اللي قاعدين يتابعوا فيا. انتم راهو ب les commentaires نتاعكم برشا حاجات، ب les j'aime، ب les partages، تخليوني عامل جو نعمل 66 كيف. بالنسبة ليا. donc البطبوط هاكا احضر. سامحني توا جيت بربي كيفاش recette تاع بطبوط. ال recette تاع بطبوط تلقاها épinglée موجودة في commentaire. وصفه تاع البطبوط سهلة برشا، يعني على قد الفرينة على قد الماء، 250 غرام فرينه و250 غرام ماء، مغرفه نتاع خميره من خبز، شوية خميره كيميائية، نزيدو عليها 100 غرام فرينه، ربع مغرفه نتاع ملح، ونحضروها مع بعضها. تلقاها recette épinglée. هذايا بالنسبة للنرجس. donc هذايا البوكاديوس باش نوريكم كعيبه فيسع فيسع كيفاش باش نحضروها. هو نبردوهم هكا، هكا الكعبات هما نايين encore. هاو ال live محلاه، live كي نحضروا كل شيء مع بعضنا، وانتم زاده تكونوا موجودين معايا في ال live، تكونوا حاضرين. مربي شاف قداش خليتها ترتاح. donc خليتها ترتاح من ربع ساعة لربع دراج بالنسبة لل pâte، ومن بعد ما نديغازيها، من بعد ما نديغازي ال pâte هذيا، donc نفاسونيها ونخليها تزيد ترتاح. هذيا بالنسبة لل recette نتاع البطبوط. ال four زاد عيط لي. انتم تنجموا تبارتاجيو باش تحصل المنفعة للناس الكل. اوه شيء كبير برشا، شيء عالمي بالنسبة للدجاج. خليه غاديك تو نمدو، نحاول ننظف le plan de travail باش نوريكم. ميرسي يا احلى chef، merci لكم انتم الناس الكل. وحيده بن سالم يعطيك الصحة شيف، قاعد عامل مجهود كبير معانا، ربي فضلك. ربي فضلكم الناس الكل اللي قاعدين تتبعوا فيا، وبالحق راني فرحان برشا برشا اللي انتم قاعدين تتبعوا فيا ونبدا عامل جو. به باش نوريكم فيسع فيسع كيما تاع بوكاديوس حاضره. donc هيك الكعبة باش ناخذ شوية دوبلاش تاع مايونيز كيف كيف هكا، شوية مايونيز هنا. عندنا كيما قلت لكم راهو الكوجينه فيها برشا غرام، فيها برشا حب في وسط الكوجينه، وهو نحاولوا احنا نبارتاجيو معاكم حبنا وغرامنا في الكوجينه. صحة شيف، يعطيك الصحة. مهاء بكار. نحطوا شوية طماطم، نجمو نزيدو زيتون، نجمو نزيدو طن، ما نعملوش كان احلام حزام. merci merci لكم الناس الكل اللي قاعدين تبعوا فيا. خذيت شوية دجاج سمطو في الماء هكا، وهذه الكعبة كيما هكا تلقاوها يعني في المحلات الكبيرة برشا، les pâtisseries renommées، تلقاو الكعبة déjà ب 4500. الكعبة هذه البوكاديوس هاي كريتها فيها دجاج، تنجم تعملها بالطن، تنجم تعملها بال crevettes chevrettes، تنجم تخدموا برشا حاجات. بوكاديوس بنين ساهل، ما يطلبش برشا وقت وما يطلبش برشا جهد وما يتكلفش. donc نحاول يعطيك الصحة، شيء شهي، تسلم ليدين. اهو للي يحب يجي يذوق شوية بوكاديوس مرحبا، صحة وبشفاء للناس الكل اللي يحبوا يجيو محلاه يذوقوا البوكاديوس. حضرنا les verrines، توا مازلنا باش نتبعوا هكا كملت البوكاديوس اللي هو البطوط، البطبوط سميوه البطبوط. باش نحضروا توا بونافيج، بونافيج للناس الكل اللي خالطوا علينا توا باش نحضروا dessert البنين نسموه اللي لازمها fine ou bien extra fine. fine فما fine، فما متوسطه، فما خشينه. donc هذوما كعبات تاع البوكاديوس. نوريكم فيسع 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 كيفاش سخونه، كعبه سخونة هكا بنينه، كيفاش تلقاو البوكاديوس. به شنو طيب اخر شيف باش نحضروا؟ هاني جاي عامل four، عامل four زاد كيف اهو يعمل في l'appel. نحاولوا نحيو الزيت الكل. Bon لما حالة ديما حتى بحوسة الكوجينة تكون حوسة بنينة برشا، والجماعة اللي خلطين الكل تنجموا تشوفوا ال rediff موجود في ال chaîne YouTube، تابعونا على اليوتيوب. باش نحضروا توا مع بعضنا، كنا حضرنا البوكاديوس البطبوط اللي هي à la base spécialité espagnole، mais موجودة في تونس وفي tendance كبيرة برشا، واللي نحضروا بها حتى في بلاصة les sandwichs. باش نحضروا مع بعضنا توا البونافيش اللي هو شباك جنة. Donc صحيح شيف، يعطيك الصحة يا الأزهر، ريما يعطيكم الصحة، للناس الكل اللي قاعدين يتابعوا فيا. كملنا حضرنا البوكاديوس كما تراو في poêle واحدة أخرى، في poêle تاع دار باش ما ناكلوش هذاك هكا. ناخذ الزيت، هيا سيدي بن سيدك كيما قلت لكم نحاول ما نخبي عليكم حتى شيء. تنجموا انتم تحضروا les préparations نتاعكم وتحطوا les photos الكل تاكيوني فيها في الانستغرام، وانا نحاول بقدرة ربي ان نبارتاجيها الكل، التصاور نتاعكم تاع الناس الكل. نحطوا زيت اول حاجة، ندخلوا ال plan travail حتى في الحوسة نتاعها الكوجينه راهي ديما باقي باهيه، حوسه رمضان surtout بركة رمضان. نوريكم الدجاج كيما قلت لكم كي ريتونيش بكري حطيت entre 20 و 25 minutes بالنسبة لل cuisson تاع الدجاج. انت معلم واحنا منك نتعلموا من بعضنا زاده يا نور يعطيكم الصحة. هيا يا سيدي بن سيدك، هذايا الدجاج ها باش نحط لهنا باش نوريكم في papier cuisson كيفاش حضر الدجاج كيفاش طاب. يعني الدجاج يقعد juteux. نعطيكم l'astuce باش تعرفوا الدجاج طاب ولا ما طابش. بال pointe couteau تحط السكينة تخرج وما تخرجلكش ال coloration نتاع ال jus de cuisson، ما يخرجش بالدم، معناتها راهي طايبه. يعني هذايا توا garantie دجاج طايب يعمل 66 كيف. هذايا دجاج ال suite. حضرنا شوربة، donc شوربة كيما على الطريقة الايطالية minestrone. Juste نسكر ال four ونجيكم، خاطر الحاجة الباهيه في ال four sixième sens، donc اللي يكون حاسس معنا. شيماء bravo chef، merci beaucoup، يعطيكم الصحة. حضرنا دجاج لل suite، باش نحضروا juste من بعد الدجاج خليه في حافة ال four. هكا حضرنا دجاج في ال four، حضرنا soupe بطريقة على الطريقة الايطالية. باش نوريكم زاد كيف فيسع فيسع طفي قبل كل شيء على الزيت، ونوريكم بالنسبة للشوربه كيفاش باش نحضروها. Donc نتوما باش نستحقوا bravo bravo هندا، bravo bravo الوالدة، ربي يفضلك يعطيك الصحة، هذيك الوالدة هندا ربي يخليها تاج على ريوسنا ويفضل لكم ما عندكم الكل الناس الكل. Salut chef، j'ai rentré maintenant chez moi. باه زاك بالنسبة لينا توحشكم برشا، يعطيكم الصحة الناس الكل. باش نحضروا الشوربة بالطريقة الايطالية، donc سهلة الطريقة باش نوريكم بسياسة بسياسة. باش ناخذوا كيما المقرونه جارية، donc باش نقصوا شوية المقرونه فيسع فيسع كيما تراو هكا. هذه من بعد باش نرميوها في ال soupe اللي كنا حضرناها، soupe بالخضره. يعني طريقه سهلة في منيو يكون موجود خفيف، ما يطلبش برشا وقت، ما يتكلفش برشا برشا. كيما ريتو هكا المقرونه من بعد هذيك الكل. Juste نوريكم في les étapes باش ما تقولش نخبي عليكم حتى حاجة، باش تحصل المنفعة للناس الكل. انتم زاد تنجموا تبارتاجيو على الفيسبوك باش الناس الكل زاد كيف كيف يتفرجوا معاكم. قاعدين باش نحضروا ال recette نتاع بونافيج بونافيج بونافيج. ولشكون يعرف علاش سميناها بونافيج؟ باش نرجعوا نسخنوا زيت. علاش سميناها بونافيج؟ Donc اللي يعرف ماذا بيه يقول لنا علاش سميوها بونافيج، اللي هما شبابك الجنة، ان شاء الله الناس الكل في الجنة بقدره ربي. ال sirop حضرناه، donc ساهل. على زوز كيسان سكر، كاس نتاع ماء وعسل خارص، بطبوط بونافيج. خويا عندك بطبوط وبونافيج، خلينا لمو الشبل. بو بطبوط وبو نفاج. اي لمو شامل. محمد العربي حلوة برشا والله في جو تاع رمضان، حاجة باهيه برشا، يعطيك الصحه. donc كيما الناس الكل اللي خلطوا علينا باش نحضروا البونافاج والبطبوط. البونافاج بطبوط حضرناه وطاب، تو البونافاج قاعدين باش نحضروه اللي هو شباك الجنه. شبابك الجنة باش نستحقوا هذايا l'emporte-pièce. عندنا sirop حاضر وطايب هاو لهنا. ديما نصيحة اللي نقولها لكم، كي يبدا sirop يلزمو بارد، تبدا ال préparation اي حاجة باش نشحروها تبدا سخونه. كيما قلت لكم ان شاء الله يا محمد ربي يلم شمل الناس الكل. بربي نهار عملنا نواصر ما نعرفش نطيبها ونحبها برشا. كنا حضرنا زاك نواصر، تنجم تشوف ال rediff على اليوتيوب. mais ان شاء الله ما نعاودوا نحضروا. اسامي غريبة عجيبه، الهام بحرهم، اسامي غريبة عجيبه. البونافيج على سميه بونافيج خاطرو ينفج. هذه هي recette تاع بونافيج. hello مديحه، bonjour bonjour مديحه. مديحه باش نحضروا شبابك الجنة بونافيج. وشنو هو البونافيج؟ هذا نوع من الحلويات سهى. اي نوع من الحلويات، خاطر كي نحطوهم في الزيت ينفجوا ويبعدوا على القالب وحدهم، هذاك اسمه البو نفاج. donc باش تراو فيسا فيسا. hello hello مديحه من باريس، يعطيك الصحة مديحه. même si retard ما خلطش علينا. شنو اللي حضرنا؟ ذكروهم الناس الكل اللي حضروا شنو حضرنا بالضبط. حضرنا شربه façon minestrone، donc على الطريقة نتاعنا حاضره. حضرنا ال bocadillos البطبوط، سلطة حضرناها في verrine بال noix de cajou وال poulet. donc l'astuce كيف كيف تو بالنسبة للبونافيج، انه نحطوا القالب قبل كل شيء في الزيت. بالطبيعة نذكركم اللي قبل ما نحطوا القالب ما يلزموش القالب محطوط في برشا برشا زيت، juste نبلوه باش ينجم يسيباري. من بعد عندنا ال papier، من بعد نغطسو mais مش الكل. تو نجربو الكعبة الأولانية، donc نحاولو نجربو الكعبة. سلام جميلة من باريس، على خاطر ولد اسم نفاج ليليا. donc للناس الكل اللي خلطوا علينا نجربوا الكعبة الأولانية ديما، اسمه بونافيج. الكعبة الأولانية اللي نكيلو بها، شوفوا بها الطريقة نتاع ال cuisson. سيدة شيبوب يعطيك الصحة من نانت، يعطيكم الصحة الناس الكل اللي قاعدين تتبعوا فيا في ال live، قاعدين تتفاعلوا، قاعدين تخليونا في les commentaires. أنا نحاول نتفاعل معاكم، نوريكم كيفاش الطريقة نتاع الإعداد نتاع ال dessert المفيد. نتوما المنفعة تحصل للناس الكل وانتوما تبداو عاملين جو. donc كيما قلت لكم بالنسبة لينا نحضروا في البونافيج اللي هو 3 كعبات عظم، سكر نتاع فانيليا، و3 مغارف نتاع فرينه، وعندنا انشاء recette نتاع البطبوط chef merci. فوزيه تلقاها épinglée recette نتاع البطبوط. نتبعوا قاعدين نتبعوا في ال recette نتاع البونافيج توا اللي هو شباك الجنة للجماعة اللي خاطرين الكل. منيو ساهل، منيو بنين، ما يتكلفش، ما يتطلبش برشا وقت. هذوما جميع ينجحوا لي. علاش يا الهام جميع ينجحوا؟ كما قاعدين ما حناش خبيو عليكم في هذا الشيء، قاعدين نحضروا مع بعضنا في live توانسة في باريس، الكل يتفرجوا فيك. merci beaucoup يا رفيق، يعطيك الصحة. donc قاعدين نحضروا في dessert بنين برشا. ديما الوحدة الاولانية نقولوا احنا نتستيو بها هايكا ال préparation، تستيو بها ومن بعد نحاولوا نحضروا مع بعضنا برشا حاجات. انتم زاد كيف تنجموا تخلونا commentaire، تنجموا تقولوا لنا شنو هي الدباره نتاعكم، شنو باش تحضروا. للجماعة اللي خلطوا علينا نقول لكم رانا كنا نحضروا في ال bocadillos البطبوط، تلقاو ال recette موجودة في ال chaîne يوتيوب شيف مؤمن بن يونس. حضرنا شوربة على الطريقة الايطالية، طريقه minestrone. توا باش نقص تسكر الطيارة وهاني جايكم محمد العربي باش نشق الفطار وحديك عاش ولدي من امريكا اليسار. مرحبا بيك، والله الدار محلولة للناس الكل، للي يحب مرحبا بيكم الناس الكل، للي قريب من هنا من مرسى يجي يهز شخان فطره على راسي وعيني وما يغلى عليكم حتى شيء الناس الكل. وربي يبارك. والله ما نعرف غطست في الزيت، خش في الزيت مش حوش. الهام سهلة العملية كما قلت لكم. الناس اللي التحقوا بينا الكل قاعدين نحاولوا باش نوريكم العديد من الطرق، الحاجات اللي موجودين كل. merci chef، merci فوزيه. donc انا نحاول نجتهد باش نوريكم كيفاش نحضروا مع بعضنا les préparations، كيفاش نتبعوا شنو تلقاو les préparations، تلقاهم في ال restaurant ات اللي تلقاهم موجودين في الوتله الكل. حضرنا شوربة على الطريقة الايطاليه، حضرنا سلطة في verrine كيما تراو، هاي في verrine بال noix de cajou، هاي verrine بال noix de cajou. حضرنا البوكاديوس خفيف وبنين. نعرفوا surtout الكلفة نتاع les verrines تتكلف برشا برشا، هي les préparations هذيا salées في les pâtisseries de renommée. mais هاك احنا نحاولوا نوريكم الطريقة نتاع الاعداد. حضرنا دجاج في ال four، قاعدين نحضروا في البونافيج. donc الوحدة الاولانية هذيك كيما العادة نكيلو بها بالنسبة لل préparation. الزيت نحاولوا نرخيو فيه دوبليش مع قلب زيت على خاطر يولي يلصق في القالب من زيت سخون direct في العجينه. ليليا merci beaucoup، يعطيك الصحة على l'astuce. juste الكعبة الاولانية باش كيلت باش قست بها ال cuisson. نظفوا القالب نتاعنا فيسع فيسع، ومن بعد نعاودوا نفس الطريقة. donc حتى لين تعاود تنجح لنا ال préparation. donc هذوما هما كيما نقولوا كل كعبه تاخذ الوقت هذا الكل، نبقى الغدوه ما كملش الشيف. ما فهمتوش كيفاش عمل شبابك الجنة بالكعبة تقليهم mon colonel ليليا. اي بالكعبه شهيتني hier بال hamburger. donc ان شاء الله في يوم je vais le faire à ma façon bien sûr. الحاجة الباهيه كيما قلت لكم تكونوا بال façon تاعكم. باش نعاود نكرر نفس العملية، باش نحطها لهنا. ماذا بينا ما نغطسوش القالب الكل، سياسة بسياسة كيما قاعدين نشوفوا هكا. من بعد نحطوه يطيب. هذايا l'étape الاولانية. حتى لو كان كيما قلت لكم نجمو نحيو بال pointe couteau حتى لين هو يسيب روحه بروحه. بالنسبة لينا هذايا البونافيج للي خاطر لينا الناس الكل توا قاعدين نحضروا في بونافيج شبابك الجنة، طريقه سهلة برشا برشا. donc نجموا نحضروها مع بعضنا. انتم زاد كيف كيف تلقاو المقادير موجودين الكل شبابك الجنة bien sûr. نعملوهم بالكعبة بالكعبة يا ليليا كيما قاعدين نشوفوا، ومن بعد نهبطوهم في الشحور. donc هذايا البونافيج، هذايا شبابك الجنة قاعدين نحضروهم. من بعد تلقاو بقدره ربي ال dressage موجود على الطاولة. ما بقى لي كان باش نقول لكم كان شهية طيبة، يعطيكم الصحة، ربي يفضلكم الناس الكل اللي قاعدين تتبعوا فيا، راني نحبكم برشا برشا. حضرنا مع بعضنا اي عملنا هو ما شفت اللي هي تشد في الكعب به. هي للناس الكل اللي مع بعضنا قاعدين نحضروا باش نوريكم من بعد الطريقة نتاع الاعداد في ال dressage. نقول لكم اللي انا نحبكم برشا برشا اللي انتم قاعدين تتابعوا فيا في ال live. كان معكم الشيف مؤمن، شهية طيبة شهية باهيه، وان شاء الله نتقابلوا غدوه بقدره ربي في نهار اخر في recette بنينه برشا تعمل 66 كيف. ان شاء الله ربي يحفظكم، وان شاء الله ربي يحمي تونس، وشهيه طيبة، وتنجموا تحضروا les plats نتاعكم الكل، توريونا كيفاش احنا حضرناهم، تاجيونا في الانستغرام وانا نوعدكم باش نبارتاجيها، وهكايا تحصل المنفعة الكل. نشكر الناس الكل اللي قاعدين يتابعوا فيا في ال live، نشكر الناس الكل اللي يبارتاجيو، يعطيكم الصحة، merci beaucoup. باش نكمل ال dessert نحضره وندرسي الطاولة، وتابعوني من بعد باش تشوف تلقاو تصاور الكل. merci les sponsors الناس الكل، un petit coucou لسونيا Maison Allemande اللي نلقاو فيها l'art de la table. نحبكم برشا برشا اللي قاعدين تبارتاجيو في ال live وتابعوا فيا. شهية طيبة وربي يفضلكم.